السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة منوعات أم وصال. اليوم إن شاء الله غنديروا وصفة تكون مختلفة. يعني هذا الموسم، يعني هذا الموسم ديال البرد دابا معروف أن الكل كيعاني من مشكل ديال الكحة عند الكبار وعند الصغار، عند الأطفال وعند الكبار يعني كاملين، وبصفة خاصة يعني عند الأطفال. اليوم إن شاء الله غنديروا واحد الوصفة مجربة وفعالة 100%. المواد كما كتشوفوا اللي كنستعملوا فيها يعني بساطين ومتوفرين عند اي واحد. يعني كناخذوا الثومه وزيت البلديه، زيت العود والشريحه. غادي الثومه كنقشروها يعني على حسب الكميه، ماشي مشكل. اللي بغيتي كثيره ولا قليله، كل واحد على حسب اللي بغى. يعني ومن الأحسن أنها ما تكونش يعني ما تقديش كمية كبيرة باش ما تطولش. يعني واحد شوية ملي سالي غادي نعاودو نصايبو واحد آخر. ناخدو الشريحة والثومة هما الأولين، كنقشرو ديك الثومة والشريحة كناخدوها هكاك صحيحة ولا نقسموها هكا على جوج. نديروها في الماء، الماء يكون معدني، ديك قريعة صغيرة، نديروها في شي كاسرونه، نحطوها كتغلي على العافيه، تكون مهيله، تكونش العافيه مجهده. كنخليوها كطيب مزيان حتى داك الماء اللي درناه فيها كينشف. هذاك الماء اللي درناه كيتبخر. كنبقاو يعني كنسدو عليها، كنطيب مسدود عليها باش ما باش طيب هذيك الشريحه بلا ما يتبخر الماء بالزربه. الشريحه حتى كتذوب. هكذا ملي نوطاو كنقيسوها بحال هكا كنلقاوها دايبه، يعني واحد نص ساعه تقريبا ولا هذا. المهم عينك ميزان كتشوفي ديك الثومه دارت رطابت يعني، وشريحه حتى هي يعني باش تكون ممكن اننا نبجغوها. كما كتشوفوا الكميه ديال الماء هي راه نقصت، مازال غادي نخليها واللون ديالها تغير. غادي نخليها حتى تنشف مزيان. هذاك الماء ما يبقاش، يعني ما غاديش نصفيه من هذاك الماء ولا هذا باش ما يضيعوش دوك الفوائد الثومه وشريحه. غادي نخليوه حتى كينشف. كما كتشوفوا هي تعسل، هذاك الشريحات بحال تعسلات وهي طابت. يعني كيفاش الشكل ديالها كيفاش ولات دغيا كتبجق، دغيا دابت، يعني في طابت مزيان. الثومه كما شفتوا دارت، يعني تخبى، ما بقاش كتبان، يعني دابت حتى هي. ما تخافوش من داك المذاق ديال الثومه، راه ما كيجيش باين كاع. القد اللي درتي ما كيجيش باين، وديك والحلاوه ديال الشريحه كتخبي على ديك الثومه. ما كنحتاجوش نحليو يعني هاد الوصفه كاع، حيت الشريحه عندنا حلوه. من بعد هكذا كنخليوه يعني حتى كينشف، ما يبقاش لينا الماء كاع، كينشف مزيان على العافيه. يعني كنخليوه على عافيه مهيله، ونديروه في شي كاسرونه تكون هكذا شويه ثقيله باش يطيب على خاطره. نديروه على البوطه ولا على المجمر اللي بغيتو، يعني اللي عنده الجمر يديروا على الجمر، كيطيب على خاطره على عافيه مهيله. وكنبقاو ملي كيطيب كنبجغوه بحال هكذا. يستحسن نديرو شي هذا معلقه ولا فرشيطه ديال العود. انا استعملت هذه يعني غير لاني كنت كنصور ونسيت. يعني ديال العود يكون احسن تبجغوا بها، ما يعني ما كتطلق لا مواد لا والو، مزيانه صحيه. كنبقاو كنبجغوا بحال هكا بهاد الطريقه اللي كتشوفوا حتى كيولي بحال عجين، بحال شي عجينه. دابا كما كتشوفوا نشف، ما بقاش يعني الماء، ما بقاش الريحه ديال الماء ما كايناش، بقات عندنا غير ديك الشريحه والثومه. كنستمروا بحال هكا على هاد الطريقه كما كتشوفوا كنبجغوها. المهم هي شويه د الوقت، ولكن المهم كتبجغيها مزيان باش تبقى بحال العصيده، كتعصديها
ملي كتنبجوها بحال هكا كنزيدو عليها داك الزيت، واحد الكويس صغيور ديال الزيت، تكون زيت حره، زيت العود. زيت العود الحاره كنزيدها، يعني نشوفوا نقلبوا على شي زيت اللي تكون حاره، لان الزيت راه معروفه مزيانه للكحه. واحد واحد الكاس صغيور ولا نص كاس كبير. نحاولوا ان ديك ونديروا ونخلطوها معاها مزيان حتى ينسجم، يعني داك الزيت مع ديك الشريحه. ما نطيبوهاش معاها حتى كنطفيو. علاش؟ باش ما يتحرقش لينا الزيت. زيت العود كنعرفوا كيتحرق دغيا، كيدخن دغيا كيتحرق ويمشيو له دوك الفوائد ديالو. نخليو حتى نطفيو البوطه ويكون باقي سخون هذاك الشيء شويه، كنزيدوا عليه الزيت وكنبداو نخلطوا بحال هكذا. نخلطوا مزيان حتى كينسجم هذا الخليط كما كتشوفوا بحال هكا. درتوها وداك الزيت يعني كيبقى طالع شويه باش كنحتفظوا بهاد الخلطه فيه، يعني كتحافظ الزيت كما كنعرفوا ماده حافظه، يعني نخليوه هكذا شويه طالع عليه. وكما شفتوا درت انا كميه غير صغيره، غير شويه، يعني واحد الاسبوع يديلك وتعاوديها، ولا 4 ايام ولا هذا، وعاودي يعني عاودي نفس الوصفه، عاوديها الا براولك، الا بغيتي ولا لا براولك الدراري المكحه راها مزيان. الا كانت باقا خاصه كتعاودي تصايبيها. وهي صراحه راه استعملتها انايا، وكانت بنتي كانت كتكح، كتبات كتكح. يعني الليله اللي استعملتها لها واحد 2 مرات، ديك الليله بعدا باتت مرتاحه، ما كحات ما والو، يعني باتت ناعسه مرتاحه. كنعطيو معلقه صغيره بالليل، يعني اخر حاجه ملي تبغي تنعس، يعني صافي ساليتي الماكله، ما بغيتيش تشربي لا ما لا والو، كتاخدي واحد المعلقه صغيره ومن وراها كتنعسي، والله يجيب الشفاء. وما تنساوناش من الدعوات ديالكم ان شاء الله الى الوصفه يعني دارت المفعول ديالها، وان شاء الله راه غادي تعجب، يعني الا جربتيها غادي تعجبك ان شاء الله، وغادي تبقاي ديريها يعني دائما. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوناش من اللايكات، واللي اول مره كيشوف الفيديو ما مشتركش في القناه عندي يضغط البوطونه الحمراء اللي كاينه لتحت. وما تنسونيش من لي كومونتير ديالكم، يعني الا جربتي الوصفه وعجباتك خلي لي كومونتير لتحت. ومع السلامه.